السلام عليكم. اليوم ان شاء الله نعمل كيكة بالحامض. بسم الله، توكلنا على الله. 5 ديال البيضات، نزيد كاس ديال السكر، شوية ديال الملحة، sachet ديال ال vanille غير وحده. كنطلعوا كلشي مزيان، نطربو مزيان، نزيدو كاس مخلط بين الزيت والزبده، كاس واحد، نصف كاس عسل ديال الحامضه، دانونه وحده، قشور حامضه، كنزيدو الخشخاش، 2 خمارات، 2 كيسان ونص ديال الدقيق، وهنا درتها في المول. الكيكه ديالنا كي خرجت تبارك الله، ونزوقوها باش ما بغيتو. بالصحة والسلامة.